السلام عليكم الحباب ديالنا، نتمنى لكم تكونوا على خير وبخير، وتحياتي للجميع، تحياتي لجميع القنوات وجميع اللي كيتبعني، تحياتي لخوتي الجزائريين فين ما كانوا، تحياتي لخوتي الجزائريات صح اصحاب القنوات اللي كيعرفوا نبيله، تحياتي لهم وتحياتي للجميع. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. اليوم جيت نقدم معكم واحد الاقتراح انا كنديرو دائما، وانتم نتمنىكم ديروه. انا هذا النعناع، هذا النعناع مجفف، يعني كنيبسو ميبس، وهذا الحبق اللي داير الحبق، حنا كنقولوا له في المغرب كنقولوا بحال فليو، ملقم اولا كنقولوا اللويزه، وهما هنا كيقولوا له الحبق، حتى هو كنديروه مع اتاي. اليوم جيت نوريكم الطريقة. انا كنجيب النعناع، بعض المرة ما كنبغيش نطلع ولا كنبغي نخرج، كنبغي يكون عندي النعناع هنا، ضروري يكون عندي النعناع في الدار، ضروري كنيبسو كنجففو بهذه الطريقة هكا كما كتشوفوا، كنحيد له الوريقات وكنديرو هكا كنيبسو. وهذا عاوتاني الحبق حتى هو كنديرو حنا في اتاي هنا، حتى هو كنيبسو. صراحة الله طريقه ممتازة وطريقه صراحة الله زوينة، يعني كتوفر علينا واحد النهار ما عندناش النعناع في الدار كنلقاوه. واليوم جيت نوريه لكم، ونتمنىكم حتى نتوما تجربوه وتعملوه. هذا غير live، هذا فيديو خفيف ظريف على قلبكم. وانا راني مجففة دابا، انا حيت كنزيد نجفف منه كنبغيه، حيت انا كنبغيه. ربما كتبغي ديري شي اوكله، ديري شي حاجة كيكون داخل فيها النعناع، ديري شي سلطة تكون داخل فيها النعناع، بزاف ديال الحوايج كنبغيو النعناع. واحد النهار ما يكونش عندك تلقايه في الدار. وهذا هو النعناع ديالنا، هذا هو، ها هو مجفاه ودايره في القريعات، ها هو، ها نتوما باش تشوفوه ما ضايع ما حتى شي حاجة. ها هو هذا النعناع، وما شاء الله ريحته ولا كلشي كتبقى هي. هذا هو النعناع، ها هو دايرينو دايرة في قرعه وسد عليه، ها هو كيبقى اصلا محتفظ وكيبقى مزيان. وهذا الحبق نفس المشكل حتى هو، هذا هو، هذا بالنسبة لهم هما كيقولوا له هنا الحبق، كيقولوا له حبق. ها هو عاوتاني، ها هو ملي كنبغي ندير اتاي ولا شي حاجة كنديرو. وكان ما شاء الله انا دابا حليت هاد العلبة، ما شاء الله عاطي ريحه ما نقولكش، هو ريحته بحال كتشبه الفليو المغربي. ونتمنىكم حتى نتوما تجربوه، وانا وريتكم الطريقة. هكا كنيبسوه، نبغيو نديروه في الشلاضه، نبغيو نديروه في اي حاجة، وكنلقاوه في الدار. يعني واحد النهار ما كيكونش عندنا هذا كنلقاوه، المهم كنلقاوه في الدار عندنا. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ومازال ان شاء الله غادي نوريكم بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الاقتراحات، مازالين عندي بزاف ديال الاقتراحات. ونتمنىكم اخوتي تدعمونا، ونتمنى اللي كيدخل يتفرج فضلا وليس امرا، ساعدونا اخوتي بديك ال like، وديك ال like يمكن هو اللي كيقدر يطلع الفيديو ويشوفوه ناس اخرين ويتبعونا. وال like الانسان ما غيخسرش عليه حتى شي حاجة، غادي يدخل كما كيتفرج يعمل like، يخليه يدوز واحد 3 ديال الدقائق على الاقل في الفيديو ويعمل like. وكنشكركم بزاف، وكنشكر كل اللي كيتبعنا، كل القنوات اللي كيتبعوني. كنشكر امي ناعمة قناة الاحباب، دائما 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 كتدعي معانا وكتساعدنا دائما دائما بالدعوات، ودائما كتجبدنا في فيديوهاتها. كنتمنى لها دائما السعادة، وكنتمنى لقناتها الازدهار ان شاء الله. وكنشكر الاخت البشاريه، يوميات البشاريه، وكنشكر اختي ايا شانيل، حتى هي ضروري كنكنها كل احترام، كنشكرها دائما. وكنشكر اختي سكوب عزيزه، خويا كمال ديزات، صراحة الله كيساعد الكل وانسان طيب والله يعمرها دار. كنشكر خويا الزعيم، كنشكر اختي الشاويه في سطيف، حتى هي انسانه طيبة وحتى هي عندها قناة، تنتمنى الانسان يشجع كل واحد. كنشكر. اللي نسيتو يسمح لي بزاف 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 ديال القنوات. كنشكر اختي امينه ناعمة فلوغ، كنشكر بزاف د القنوات. نتمنى اختي، وكنشكر اختي زوزو، زوزو برشلونة، حتى هي كمان كتبعنا ودائما معنا. كنشكر خويا والله العظيم راه كيتلفوا لي. كنشكر خويا مغربي حر، كنشكر ابو نعمه، خويا ابو فريال. شدي نقول لكم الله يحفظكم ويخليكم دائما كما كتسندونا وكتعاونونا في قنواتنا، الله يجازيكم بخير. وكنشكر الجميع، واللي نسيتو يسمح لي بزاف بزاف بزاف، والله العظيم. كنشكر اختي بنت الجزائر، الجزائرية بنت الشلف، وكنشكر قناة جزائرية حتى هي كمان اختي خديجة ما نساوهاش. واللي نسيتو يسمح لي بزاف بزاف. كنشكر اسرار الحلاقة حتى هما من هادو كلهم عندهم قنوات وكلهم من الجزائر، خوتنا وعزاز علينا ودائما معكم ودائما نتوما معنا، وكنتمناكم تكونوا معنا ودائما نكونوا معكم ونكونوا في حسن ظنكم. ونتمنى لاي واحد دخل وشاف الفيديو ديالي ماشي بزاف فيه، نتمناه يتفرج فيه من الاول حتى الاخير. وشكرا لكم على المتابعة، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وان شاء الله فيديو اخر واقتراحات واحدة اخرى تنفعكم صراحة. ومازال عندي اقتراحات واحدة اخرى ان شاء الله غادي نطرحها معكم. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم خفيف ظريف، وتحياتي لكم. ونسيت اخوتي العزاز، ما نسيت اختي الكتاميه صابرين، والله العظيم حتى هي انسانه طيبة ومحترمه وكتبعني دائما. وشكرا لك، شكرا لك اختي كتاميه صابرين على المتابعة، وشكرا لكم اخوتي. وما تنساوناش اخوتي من دعمكم، ما تنساوناش من البصمات ديالكم، ما تنساوناش من المشاهدة ديالكم، وجزاكم الله خير. وانتم بكم كنزيدوا للقدام، وانتم كتعاونونا وانتم كتحفزونا، تحفزونا باش نعطيو، تحفزونا انتم الكل، يعني الكل في الكل. الا ما كنتوش انتم ما نكونوش حنا. وتحياتي لاي واحد من اي بلاد كيتبعنا، تحياتي ليه، وشكرا لكم اخوتي، وتحياتي للجميع، ومع السلامة.